أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هو الغفور الودود
ذو العرش المجيد فعال لما يريد هو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هو الغفور الودود ذو العرش